ابشر، احنا ولد الشرقية، احنا وقت الجد ننطر واحنا لولد بلدنا. ابشر والله ان شاء الله، والله ان شاء الله ما يروح دم اخواننا، وان شاء الله كله هدر. وابشروا والله، احنا اللي قتلوا لنا الفزع، ان شاء الله الفزع عندكم باذن الله. بس دم بصالح ان شاء الله ما يروح هدر، ولا ابو همام ان شاء الله. كل هالمشاكل اللي صارت مع ابو همام الحلبي الشرعي ان شاء الله كلياتنا معه باذن الله، قلبا وغالبا ان شاء الله. يبارك فيكم اخواني، لا حد يظل يعني يعطينا توجيهات عن بعد. الحمزات اقتحموا قرية اسمها ليلوة، مثل حادثة عرب حسن بالتمام، أكثر من 150 عنصر بالدوشكايات فوق البيوت. واحد قادة الكتائب يقول بلشوا بالنساء قبل الرجال. الله يبارك فيكم. يا أخوة، طبعا الله ينطيكم عمره أبو صالح شعيطي، الله يتقبله شرقي، استشهد يا شباب، قتلوه جماعة الحمزات. اخواني الله يبارك فيكم، اتقوا الفتنة وعلى توضحوا لنا بس الامر، جزاكم الله خير. الحمزات مقتحمين على اخواننا الشرقية، وإيش السبب؟ وضحوا لنا هذا امكن. وقادتهم يتواصلوا معنا يهددونا بالامريكان بضرب المقرات. ابو الفداء، احنا جماعة فتح الشرقية، فتح الشرقية، مجمع الشرقية، نحن بجرابلس صارت معانا مشكلة مع جماعة ثانيين، مع جماعة الحمزات، فالشبك وصار بيها دم يا جماعة، فهمتوا علي؟ مشان تعميم للكل. اخواننا بالشرقية هم اللي جم اول فصيل وصل لمؤازرتنا. الله يبارك فيك، ما بيكون قصر، الله يحفظكم. ما احنا دعاة حرب ولا نبحث عن الدماء، وقصرنا حربتنا، اهانونا واذلموا المنطقة وفعلوا الافاعيل وما جينا حواليهم. ما خلى مولده ولا خلى متور ولا خلى بيت، سووا الافاعيل كلها وبلغنا قادتهم ما فعلوا شيء. لكن اليوم يستبيحون قرية ويعتدون على رجالها ونسائها، هذه ما صارت. الله يبارك فيك ويحفظك. القضية صارت معانا احنا، ابو الهمام الحلبي، قرية طلبت منا نصرة، خرجنا لها، قرية محاصرة، قاطعين عليها الطرقات، طالعين فوق البيوت، وضرب واعتداء. قلنا لهم نكلم قائدكم ابو العز، قالوا ما نعترف فيه. قلنا لهم نكلم قائدكم ابو جلال، قالوا ما نعترف فيه. قلنا لهم نكلم قائدكم سيف ابو بكر، قالوا ما احنا سالين حدا. ماشي. وجاء قائدهم اسمه حج شاهر، قال بلشم بالنساء قبل الرجال.